الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يا إخواني، إني أريد اليوم أن أملي أمامكم مشاعري وأحاسيسي حول السلام وأهميتها، فألتمس منكم أن تستمعوا براية من الشوق والنشاط. يا إخواني في الدين، إن الصلاة أساس الدين. إن الصلاة لها أهمية كبيرة في دين الإسلام. إنها ربط وثيق بين الخالق والمخلوق. إنها أساس متين للدين الحنيف المبين. إنها حد فاصل بين الكفر والإسلام. إنها ملجأ الخاشعين ومأوى القانتين الساجدين. إنها تسير خثبة في الفواحش. إنها وسيلة لوصول الخيرات وذريعة للبركات. إنها ترطب النفوس وتنور القلوب وتهذب العقول. إنها تشعل نور الهدى ومصابيح الإيمان. إنها تعبد القلوب بالأفعال الحميدة والخصال الرفيعة، فتغض البصر وتنهى عن الفحشاء والمنكر. إنها تؤثر تأثيرا صالحا في قلوب المسلمين ونفوسهم، ولها سيادة على الأفئدة الهاوية، ولها سلطان غالب على الإفكار التائهة، ولها رياسة جسيمة على الشهوات الباطلة الثرية، ولها زمام على الأوداس الخلقية، ولها منع قوي عن الشيطنة السائغة في العالم كله، التي ليس لها علاج مؤثر عند الحكومات العالمية والقوانين النافذة الغالبة. يا أخواني، إنها تؤدي دورا فعالا في بناء المجتمع المثالي في البناء. إنها تؤدي دورا حقيقيا في تكوين الشخصية النبيلة. إنها تؤثر تأثيرا كبيرا في نشر النفحات الإيمانية. إنها تعلم الدرس الحقيقي للمساواة، فيقوم السيد ومولاه والخادم والمخدوم في صف واحد، كما أشار إليه الشاعر الشرق: في صف واحد قام محمود وياس. يا إخواني، إنها تهذب الفوارق المزعومة الخيالية. إنها تتحدى الآلهة الباطلة والفراعنة الجامرة والتواغيت الباغية. ألا سجود إلا لله الواحد القهار. ألا ركوع إلا للواحد الجبار. ألا قنوت إلا للجبار القدير. ألا خشوع إلا للفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا إخواني، إنها معراج المؤمن، فهو يعرج بها من الأعلم المادي إلى الأعلم الأرضي السمساء.
وينتقل من الدار الدنية إلى دار الخلود والبقاء، ويتحرر من الآية المتفرقة إلى أصول القدس والجبروت، ويفتقد السجان والبكاء ويقول: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. يا إخواني الكرام، بهذه الأهمية وبهذه الفوائد الأكيدة الأصيلة الإسلامية الغرام على السلام